الملك محمد السادس نجح وأبدع في أنه هذه الشخصية المغربية الجديدة ما تحسش وما تكونش عندها عقدة النقص تجاه العالم. تبان عليا. وإذا درنا sondage وقلنا واش كتحس براسك الفرنساوي احسن منك، يقول لك ابدا. تبان عليا. الاسبانيولي احسن منك، ابدا. تبان عليا. الالماني اي عندهم الطوموبيلات ومزيان داك الشيء عندهم، والسميك طالع والمدرسة عندهم التعليم، ولكن واش كتحس بانك انت منهم؟ ابدا. تبول عليه. تبول عليا. اذا هذا الانتاج ديال المغربي، والمغرب كيشوف نفسه امام العالم فرحان بانه دولة تستحق الاحترام ويفرض احترامه. والله الا البول هكا مسحتو حاشاكم بيديا.